مسيلكاتي عبالاسي ጎበዝ እንደበር ኮይኑ ሁሉ ግዜ ልቡ አብደረቱ ወይ ድማ ሃይሉስ አቁልጽሙ ስለዝኾነ ጅማይ ስቲ እንዳበለ ኸይድ ኮለሽ እንዳዛሐለ ይኸይድ አፍቲ ጎበዝ ደሆነሉ ግን ዝኾነ ዝሕምኦ ይመስለኒ አና ማይ ከሰተና ዲና ንዓብ ነይ ከምዚ ማይ ስቲ ምሰበለሉ ወሰት እንዲ አነ ሸትል እንዴ ማይ ጋናኻ ማለት ጋናኻ ንምንታይ ቦማ አለ አው ከብድኻ መርቢን ጋና ይመለንስ ሰበር ሚና አሎ ሲልካ ወደ ሓረስታይ ናምነስቲ ወደ አይተኸ ናምነት ድሓን ፀገም ይብሉን ድሓን ስምዓኒ ድሓን ስምዓኒ ናብነስቲ ጉንቦ ተሰነ ዘሎ ማይን ኣብ ሓምሎ ዘሎ ማይንሲ ኣብ ነሃሰ ዘሎ ማይንሲ ሓደ ይኮነን እንዳውን ሕጂ ኣብ ጉንቦ ተሰነ ቁርብ ድማ እዩ ብዙሕ ኣይኮነን ኣብ ሓምለ ከዓ ትዝበትዐ ማዩ ስዳ እሞ ቦይዝ ግን ደም ዓቂኖም ወዲ ሓረስታይ ዲኻ መጀመርያ እሞ ኣቦይዝ ግን ደም ስዳ ዓቂኖም ዝሰድዎ ኣቦይዝ ግን ደም ዓቂኖም ዝሰድዎ ኣባ ጅጓ እኳ ይመስሉ እዚ ናይ ኤውሮጳ ናይ ኢትዮጵያን ከዳ እሞ ኣበይ መንዳ ኣለም ዝሰድዎ ነይ ሕጂ ኣቦይዝ ጋር ዓቂኖም ዝሰድዎ ማይ ስዳ እንታይ ፈይጥና ንሕና እወ ንፉዕ ተባረኽ ሕጂ ሪኢኻ ዕድመ እንዳፀገብካ ክትከይድ ከለኻ ከዓ ልክዕኹም ማለት እዩ ዕድመ እንዳፀገብካ ክትከይድ ከለኻ ልቦና እንዳወስኽካ ትሕትና እንዳወስኽካ ኣዘራርባኻ እንዳፀበቕካ ትኸይድ ማለት እዩ ሕጂ ንስኻ ወዲ 15 14 ዕድመ ከለኻን 10 ዓመት ናበልኩም ሓደ ዓይነት ኣዘራርባ ናበልኩም ወደ 10 ዓመት ኣለካ 10 ዓመት ናበልኩም ወደ 15 መስል ዴታ አበይሙ ፋና ለኹዶ አዋ من كم عدد أي ما تايل أميت ميت غير كيو دمت إيه تعرفي شلو أنا هو بعلي رحان أنت يبلك الله خسي أبعد مع 15 أبعد مع 25 ست ود سبب صحادي يكونن التحساس بس ندا تصبغ أصل زخيدة أوكي هجسي أنا حتى لنا بلبزي التحساس ما سي عدما قريب على لكم تأمنوا ده كميرا انت هيدي دي بالمسيلكا أبوخا باولوس قدس باولوس انت هيدي مسيلكا حجي نعمنت نسخة حجي بحدا خلطة والكسبات عين قيدو بتي بحافشة تخيدني هاجن نعمنت أبتي عصرت شومانتك صعب إسران سوستن دول العدمة بس دير خاب كيا قوار نسيت خطركس قال ملكم دس بلاك هون ميبي ده عرفت إسران حمشة مسكون كاجن نايبين خا نزل ألم تخونك لبام مساحات سامع انتاي تدل مالت سلام انتاي انت خلنا كخمتي أو 10 شومانته ويك 10 خلها أدمسي تخلنا كمس كلن كتكيد يدلي من هات لبنا عند هذا السخاء لزغيد نبغى على مسوزة توالد مخارسي جيجا مخانو حما مخانو سلا تحسب ناي حنتنات كخت حسب تدلي مسألة راك تنبر تدلي كابات راك تولد تدلي زنو علو كافت حدا أتحساسبا ويك لبنا يمالتي جي حدا كتجن كاب كبر الديم كله مروسات كله قلنا عملت كم بعلنا بسامير كاب كبر الديم كله لبيموم نيجزابير تسقى بزحوة ميمسيو حجي وعدات لدماس كله قبل كارليا جن ودي 7 عدمه بمتن حجي حدا خلت دما እንበሽ እንዳዓበይ ይخلوሲ እንዳ ዓሸው ዝخدو ኸ ህሉ ይخلو ሓደ خلت مالتي ግን ብውት መዘኒኻ
بزحنا دك سباسي أفتح بزح أخذ كير كل حاجة جين نفسك حتى أبعثت شو ما أنت عد مزنبر كارلون إسرا زنبر كارلون ميبي إسرا حمشان بس حقيقة أنا إسرا حمشان يدوم وحجي تي ناتقعد محجي بعلها قم أفتي زنبر كاي يقدمن حجي زلخا ينسح أنت عن تحساس بغيرك مو خصتين أنا أنت هيدا إذا حسب التحساس باسي قرب علم الله ويلي حسبني مات تبون هذا لاجن حجي دقي 4-5-6 خوينومسي ودي 10 شمانت ودي 10 عامت 20 سنة 24 عامت ده يقبروا سبات الله تاريخ هاي حجي እሱ ዝሓስቦ ከሓስቦ ዶ ይቁል ዓበይቲ ሰባት ካሉ ምንሽ ህፃን ቆልዓ መንእሰይ ከሓስቦ ድሓስቦ ወይ ዝገብሮ እቶም ዓበይቲ ካብኦም ደ ትፅበዮ ኣብ ላይ ቦታኦም ፀንሖ ሰባት ኣሉ ብሓፈሻ ግን ፅቡቅ እንዴት መሰረታዊ ወላ ኣነ ተዕቢል ሓቅር ምስራት ሽግር የብሉ እንታይ መሲልካ ትርአ ምኑ መዓልቲ ብስል ድዋዓልካ ባልደውንጋ ሓደ ጥረ ይሰኣኒ ባልደውንጓ እንዲንታ ኮይ እንደ በሰለ تردي برخوا حوي كان ملو مع تكتب سلوزو على كابال دونغاسي هذا خلت تريسان انتي بال حجي كابوسل ترى دبال مسلا سمع خالد فلت مسلا بوتاتك يا هو كافتي دبسرس ترى يصنح زمانات حجي بنجراتن بقى تحساسبام كي وصلوا زعابو يسوات كله وصلوا زخلو اوكي بقى تحساسبا جن نعمت دحردا عسرت عرقت خامت تعبيت خانت اليوم كافتم عسرت كنديم سقاب حجي ابنا قلعه تحساسبا زلو كنديم كخباخن لعل دلو كنديم كخمتنات كادلو خا كتمزن تخاليخ ودسب كل غزي بابزري زلو يكمزن زخل نعمت نسخان ترى اب حما انا قرت وعل دحركينكا كل سب حما مهاني يدمسلك اب صبوت علتهن كخ كل سب صبوت وهني يدمسلك ذاس واي ام دق سبات حجي بمنصرت زقربوم ويك بمنصرت زخدو ነገራት كيفوردي يوعلو ማቂ ስለዚህ نحنا دق سبات بمጠንቲ ዕድሜና ልቦናና እንዳወሰخና ንخير ማለት እዚ ሕጂ ካብ ናይ እግዚአብሔር እንወሃቦ ጥበብ ወይ ካ ጸጋይ ሕጂ ሓደ ክልተ ግን نابنسي كاب 10 خلت هواريات حدا يهودا نغويتو يحلفو كهب كله اتحساسبو بزيكات ربح امبر بزيكات ገንዘብ امبر قال اسلازي نبري امبر كاب 10 خلت يمسي فولي ነገር ስለዚ ነበር ይኮነን كمان نسي تحز ገንዘብ نيرو كاب كلهم ድማ ምሁር ዝነበረ ንሲ ትዝገርመካ كاب كلهم سي ምሁር ዝነበረ ንሲ منያቱ እሱ አይሂዳዊ كلهم دعري بعد بيتروس دعري خيام قال يوم قففت عصا قال يوم قاصت قال يوم نيرو السجن كافتهم كلهم استمهاري نيرو نتمرتجن أكن تصبغ نجار نحن مع سلسلة تطعمون بها وفيه مالتي سلزي يهودا ودي اللي بياو ها يهودا اللي بياو يكون عندي لا السو زغستي أريسي اللي بياوي نو ن ب30 دينار دشوت اسي ليبياوي يكونن لا ايداو مبري يهودا ماتا مالت يهودا مالتكو ايداو مالتي اوكي اسرائيلاوي هارا باكي بزف لكارليت انيلنا اتلوبوناسي هو تلوبوناس حجي نسخه እግዚአብሔር ጸጋ ብዝሕልካ ልዕሊ ደቅ 40 ዓመት ከሐስባ ብጀመር ካሉ እግዚአብሔር ስለዚ ልቦና ስለዝሃበካ ጥራይ ተረዲካኒ ሕጂ ንምንታይ ደማ ቦታትና ካምሁሮ ኣእሙሮ ዝብሉ ካምሁር ኣእሙሮ ማለት ሕጂ ኣሞንጎ ልቦናን ኣሞንጎ ፍልጠትን ሕጂ በበይነም እዮም ንኣብነት ንስኻ ንሓደ ነገር ሸምዲድካ ክትምህሮ ትኽእል ኢኻ ሸምዲድካ ክትመረኒ ትኽእል ኢኻ ብልቦና بات نجار فتين كانت هيوتتي فليت كحت مهرنخا تخيليخا أنا يزبل نزبل جن نعملت حجيب أنا بزعب حدار كم تتقبل لك 5 تقبل لك كيده كمهرة كخيلي لعلم لعلي كمهرة كزغل حدار جن ماني مسيلك أب حدار زول سبي
نتحضر دفتنا مو بتحضر تفتين زوجة عود دخان سب كميرك كله بالاستخوان تزيكين أنا كم نبابي تردي كان براء حوي كل جزء كابتن هون أمور الزبال بتجبر سلة فولتين حجنا عمنت نسخة تمهار مو ني ود سوسة عمت أبو خامس خاص بابا خمسة كويت ولا أبو هاجن العلمان بفولتين عمو مخنياتو سوسة عمت قبر كل أبز مريت ناي سوسة عمت كإلة هاللو سلازو كي عم أبوتاتنا كاب 8 عمت ممهارسي مسود 8 عمت موعال سلازي بروح حوي زربا خيب زحالكا ناي طبوبا دسينهم عند حكي أنا زعمنا لهم تايو زي مفلات سياحات يتولون بحالي لا فلت همتيا كيف فلتكا كل فلت متعارن كل تي ببيني مو أزاري حوي بحماتا تردي هاني سوري قريتها باكي أنا بحماي بلك أنا أي رداك أنا جوا دحان تجاوتي كافت السغات قبرو نقرات دست بلي مالت السغات قبرو زلخا في اللي يبزلن كنقلة ورد هابلنا إن شاء الله سابورت قبرو زقبعك كابزن على تحيلو لزقبعك انتقل لك كمان إن شاء الله عبد الله على درجة خطوب صحو زخونة تالنت زخونة نقر مويا بقليل جمر له نزي مويا زند حردا صبو صريح خالو ما يبصبح نقرو عبد الله على الدرجة بصح خياسي نهاجر توكل له نحبرت سب توكل له كتكون تخليخه كلهم تالنت يجمروا بخمس بوازا ويكا بقليل نقر يوم يجمروا نخول نقر تالنت أنت مثلك بسنو لبنا عند حد أخير كايو رقتني عوتي خاتخون أنت لأنه بنت رأيت خوينا عملت حجي نتواصل نهو بنت يلون دواس اللو سبعت برقت بحالهم كلاليو ويرمان هاتهم حبرت كمهوري لم زعتو خالو جسخا واقع خفيل كان ترى أخير كازي تخير كاز جمير كاز لها رقتني كد عوتي خا سلازي كان بعل ذا سيتي ودنا سيتحونا حسك عند حردانا زي نقر زي نحركيت كايو أجوهان احنا خابقونا خالنا نزخونا نقر نحاقز جدل تخوينا مالتيو ونيلنا ورد هابلنا سيرا thank you فانا قبل السخاء زي اللي خايو عدمس نحنا عيبس احنا نيرنا السخاء زي اللي خايو لبانا زي اللي خايو thank you كنديناي وريدنا تبزحنا به تسكي في حجس بقى ما أنا خوت أقرفكم شينا من لا سيتنه لنشن إن شين كم قدم كأخلها وقف كيف حد بعرف كيف لوزي